بقول لك ايه، ما تعرفش اسعار الشاليهات في الساحل عامله كام النهارده؟ يعني ما بين 7 8 مليون. ايه ده؟ مفيش حاجه اعلى؟ مفيش حاجه 10 11 مثلا؟ اصل انا لسه قابض 3800 كده اهوت، فعايز اشوف الاسعار ايه النهارده. يا باشا يا باشا، كل سنه وانت طيب يا باشا. ازيك عامل ايه؟ كله فل. والاولاد عاملين ايه؟ كله كله زي الفل؟ حبيبي. حبيبي كل سنه وانت حبيبي. طيب. امس الصحة والسلامة كل سنه وانت طيب يا حبيبي يا باشا. طمني على الاولاد. خد يا حبيبي تعال. معاك فلوس؟ معايا. حلو قوي. امسك امسك دول، امسك. كلنا فقرا زي بعضينا، في ايه؟ يلا لو احتجت حاجه كلمني او تعالى بقى. ها؟ مساء الخير يا فندم، بتحب تشرب ايه؟ مساء النور. لا اشرب ايه، انا عايز اكل. شوف المنيو كله هاته وامسك امسك امسك امسك. انت غلبان. يلا بينا، يلا انا عايز اكل بقى، ولو عايز تاكل معايا تعالى يلا كل. يلا امسك امسك. تعالى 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 خد. السلام عليكم، عندكم هدوم؟ من عندنا ايه؟ حلو. بص انا عايز ده بكام ده؟ 500. ايه ده؟ ايه الاسعار الرخيصه دي؟ 1000 جنيه. يلا بينا. ماشي يلا. عايز ده كمان؟ حلو. هات ده هات ده. الشميزات دي حلوه قوي، عايز منها 2. يلا ده بكام؟ 700. حلو، هات منه 5. بقول لك ايه، ده عامل كام؟ 500. هاخده ب 700. يلا بينا. ماشي. حسابك كام يا غالي؟ كده 2750. حلو قوي. امسك دول 3000 جنيه حبيبي. تسلم. السلام عليكم. مع السلامة. خد كيسة طيب. معلش.